في 2016 كان الأمير محمد الله يحفظه كان في السيليكون فالي. أنت كنت موجود هناك؟ كان يعني الأمير في زيارة للسيليكون فالي، واحدة الأشياء اللي كان يعني حريص عليها أنه يقابل رواد الأعمال السعوديين والشباب الشغالين في الشركات الأمريكية الكبرى في السيليكون فالي. من السعوديين؟ من السعوديين، فئة السعوديين اللي إما رواد أعمال أو يعملوا في شركات تقنية. طبعا عددهم قليل يعني. فاجتمعنا في غرفة، ما كنت أعرف إيش هدف الاجتماع، توقعت أنه هو اجتماع يعني سريع للسلام وشيء حيمر في 5 دقائق. وكان من صراحة الأشياء الجميلة وكان من الأشياء الجميلة إنه هو كان لقاء لا مطول، يعني 2 ساعة أتكلم فيها سموه عن رؤيته للبلد وكيف البلد تبغى تتطور وكيف إنها تأخذ يعني قفزات مختلفة. طبعا كان موضوع الرؤية في بدايته، ويعني الواحد ما كان مستوعب إنه هذه الأشياء فعلا هنقدر تشوفها في وقت قصير في السعودية. It was too good to be true. لكن هذه من أجمل الأشياء اللي أتذكرها في حياتي، إنه شفنا رؤية بدأت بحوار وكلام كنا نسمع عنه يعني، وبين واقع بعد يعني كم سنة الآن نشوفه ونعيشه، وكثير من زملائي الأمريكان منصدمين ومنبهرين من السعودية. بس من الأشياء الجميلة كان تشجيع لنا إنه نأخذ الخبرات اللي أخذناها في سيليكون فالي ونطبقها في السعودية وفي المنطقة. فكان يعني حريص إنه كيف يعني نكون جسر لنقل الخبرات من سيليكون فالي. وفي مثال قصتي معي كان مشجع بشكل كبير إنه نخدم وزارة التعليم السعودية. وفعلا خلال يعني فترة بسيطة، يعني أقل من 6 أشهر، يعني ركزنا ودخلنا في ورش عمل عميقة مع وزارة التعليم. وفعلا يعني خدمنا القطاع زي ما كنا نخدم كثير من المدارس اللي هم الأهلية، وكنا نخدم موهبة. هو كان يقول سموه إنه طيب وزارة التعليم والبلد أولى إنها تستفيد من هذه الخبرات زي ما تستفيد منك دول أخرى وتستفيد منك السيليكون فالي. ففعلا أخذنا ورش عمل عميقة مع وزارة التعليم، وبعد تحليل 6 أشهر اقتنعوا بالتقنيات اللي فعلا ممكن تعمل نقلة نوعية، وأطلقنا معهم مشروع نوعي في ذاك الوقت اسمه فيوتشر جيت أو بوابة المستقبل، اللي كان باكورة وبداية التعلم الإلكتروني بمفهومه الأشمل والأوسع.